السلام عليكم حبيباتي، كي راكم؟ غايه ان شاء الله تكونوا بخير. اليوم جبت لكم الوصفه اللي هضرت لكم عليها، اللي يعانوا من الكحه والسعال. هادو هما الكحه والسعال، كاين اللي يقول السعال كاين اللي يقول الكحه. شوفوا خواتاتي، شوفي هذه الوصفه كي ديريها ضربه وحده تريحي، ما تقوليش راني نكح. انا جارتي مسكينه لقيتها غير ماشيه موليه على الفارماسي ربع خطرات، هي ماشيه موليه عليها 4 تاع القرط تاع السير، وقلت لها شوفي، قالت لي ما راه يضرني، قلت لها شوفي راني مهوده ودوك نروح نشري لك ضربه وحده تريحي، ما تعاوديش تقولي راني نكح. هيا روحت شريت لها وعطيت هذاك الدواء وقلت لها هاكي شربي. هي شربته. شوفي هي جات عندي وقالت لي شوفي يا جارتي ريحت، قالت لي شوفي، قالت لي ربي يحفظك. قلت لها انا نمد حاجه في سبيل الله وربي هو اللي زاجيني على. ودرك نغدو الوصفه. قودي تاع اليايوت، غير 2 مكونات فقط. قودي تاع اليايوت ولونجبار. لونجبار تبغي تدقيه، تبغي تشريه مطحون كيما بغيتي. نحكمو هنا قودي تاع اليايوت نحلوه، جيبو من هذا الابيض، تحكمي مغرف كيما هكا معمره، راكم تشوفوا فيا كيما ها. ديريه هنا في اليايوت وتخلطي مليح باش يدخل في هذاك المكون. تخلطي كيما ها. عاودي تزيدي نص مغرف، تزيدي نص مغرف كدا ماشي بزاف كدا ها، وتخلطي مليح. هذا شوفي تا يدخل فيه، تحكمي من الفوق ومن التحت وتخلط. وهذه الوصفه خواتاتي تشربي في الليل، تبغي تشربي من تبغي تاني معاه هكا، تبغي في مع حشيه، الوقت اللي بغيتي تشربي مغرف ونص هذا ماك، ولا تبغي ديريه مغرف كي تريحي. المهم زعما ما تضليش ماشيه مولي عندك داك السير وهذاك السير وكاع ما يفيدش اختي. هادو 2 مكونات فقط، لانجبار وقوطي تاع اليايوت وحاجه رخيصه. تضلي عند الفرماسي تشوفي داك السير غالي وما تريحيش عليه. ديري شوفي ديري مع الليل ما تبغي ترقدي تشربي تاكلي كاع هذا اليايوت، تكملي كاع القوطي، ماشي تخليه نصه ولا كيما هكا. تريحي ضربه واحده ولا تعاودي ثاني مع حشيه قدام الفطور، تلقي روحك شوفي هذه الكحه صايت تروحي عليك ولي صدره يصفر. الغراوين تبغي ديري له الغريان الصغير من يكون صغير، ديري له نص مغرف في كاس تاع حليب وتعطيه يشرب، ما تكتريش. نص مغرف في كاس تاع حليب وعطيه يرقد عليه. اللي يكون عنده 3 سنين من 4 سنين. لانجبار هو جبار الصدر، كانوا يقولوا عليه جداتنا بكري وكلش. ان شاء الله تعجبكم الوصفه هذه تاعي اللي درتها لكم. تبعوا خواتاتي، وان شاء الله في فيديو واحد اخر.